السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا une nouvelle vidéo على le marketing. Bien sûr, concernant le marketing, شفنا la première partie اللي en général c'est le marketing fondamental. اليوم ان شاء الله نشوفوا في marketing stratégique l'analyse concurrentielle. في l'analyse concurrentielle on va voir l'introduction باللي كاين عندنا plusieurs niveau d'analyse. Puisque la vidéo est طويلة اليوم ان شاء الله ندير لكم l'analyse concurrentielle de Porter. Donc les approches et modèles d'analyse stratégique. Donc il y a des approches et des modèles d'analyse. Les approches ou bien les modèles permettent une analyse stratégique sur son ou ses marchés. C'est-à-dire que l'entreprise اش كدير واحد التحليل استراتيجي من السوق او الاسواق ديالها. Les modèles عندي deux types de modèles qui est l'approche de Porter ou les approches instrumentales sous forme de matrice stratégique. Donc نشوفوا في l'approche de Porter ونفرقوا ما بينهم وما بين هاد les approches instrumentales. L'approche de Porter cherche à doter l'entreprise d'un avantage concurrentiel en analysant sa chaîne de valeur au regard des forces concurrentielles sur son marché. Qu'est-ce que ça veut dire? بان هاد لاناليز ولا هاد لابروش ديال بورتر اش كدير؟ كتقلب على سكون ابل لافونتاج كونكورونسيال. بحال كتعرف شنو هما لي زافونتاج كونكورونسيال ديال لونتربريز. شنو لافونتاج كونكورونسيال؟ هي واحد بالعربيه استسمح ما نقدرش ما عرفتهمش، وانما هي واحد الحاجه اللي عندنا حنا وما كايناش عند لا كونكورونس. دونك حنا عندنا ان افونتاج عليهم، عندنا واحد حاجه زايده بارابور لا كونكورونس اللي هاد لافونتاج كونكورونسيال كيفاش كنلقاوه اون اناليزون سا شين دو فالور. شنو هي لا شين دو فالور؟ من بعد غنعرفوها. دونك كنمشيو لونتربريز كناناليزيو لا شين دو فالور اللي غنشوفوا كيفاش كنحسبوا نعرفوا هاد لا شين دو فالور وكنخرجوا من هاد لا شين دو فالور سكون ابل افونتاج كونكورونسيال. هاد لافونتاج كونكورونسيال على حسب واش؟ على حسب لي فورس كونكورونسيال سور لو مارشي. دونك انا كنشوف لا فورس ديالي وكنشوف يعني انني نخدم على هاد لا فورس. هاد لا فورس اللي عندي في لو مارشي كتعطيني هي هاد لافونتاج كونكورونسيال، وهاد لافونتاج كونكورونسيال هو اللي خصني نستغلو في لو مارشي ديالي. دوزيام تيب دي زابروش كيتسموا لي زابروش انسترومونتال اللي هما عباره على ماذا؟ عباره على واحد لي ماتريس استراتيجيك، واحد المصفوفات استراتيجيه. اش كيديروا علاش كنديروا هاد لي ماتريس استراتيجيك؟ pour formaliser le potentiel du portefeuille d'activité de l'entreprise. اش كتعني portefeuille d'activité؟ هو ان كل انتربريز كيكون عندها واحد ماشي ضروري كامل، ولكن en général كاينين لي زونتربريز كيولي عندهم ان portefeuille d'activité. بحالاش مثلا الا خدينا ليكزامبل ديال سامسونج سي اون انتربريز اللي معروفه عالميا. اش عندها في البورتفوي داكتيفيتي ديالها؟ عندها مثلا كتصايب لي تيليفزور، كتصايب لي تليفون بورطابل، كتصايب جو سي با موا مثلا شي حاجه في الالكتروميناجي الى اخره. دونك كنقولوا بلي عندها ان بورتفوي داكتيفيتي يعني بليزيور اكتيفيتي pour en particulier effectuer les choix stratégiques et une allocation optimale des ressources. Donc هاد les approches instrumentales كيديروا واحد لي ماتريس. اش كيديروا في هاد لي ماتريس؟ كيستفوا فيهم لي زاكتيفيتي ديالهم، بحيث كل اكتيفيتي كيعطيوها واحد المجموعه ديال لي كاركتيرستيك. علاش؟ باش نديروا لو شوا استراتيجيك ونديروا لالوكاسيون اوبتيمال دي ريسورس، بحيث كل وحده مثلا افافوار مثلا في البي سي جي عندي واحد لا ماتريس فيها 4، كل وحده مثلا لي زاكتيفيتي ديالهم نشوفوا واش كاينه في الان ولا في الدو ولا في 3 ولا في 4. كانت في الان عندها واحد لي كاركتيرستيك، دونك اش كندير؟ كيفاش كنتعامل معاهم. تري بيان. دونك هذه سي اون انتروداكسيون ماشي ضروري غنفهموا فيها كلشي، وانما غير اللي خصكم تسقطوا هنايا هو كاينين عندي دو زابروش. لابروش دو بورتر اش كدير؟ انها كتقلب تعطي لونتربريز واحد لافونتاج كونكورونسيال منين انطلاقا من واش؟ انطلاقا من واحد الحاجه سميتها لا شين دو فالور، بحيث كتعطيها واحد لونسومبل دي فورس كونكورونسيال سور لو مارشي. بحال لا واحد الانسان كيشد مثلا، ناخذ مثلا واحد العداء مثلا. شنو لافونتاج كونكورونسيال ديالو؟ لافونتاج كونكورونسيال ديالو مثلا انه كيدير مثلا نفترضوا انه غيدير واحد لا شين دو فالور. فاش كيدير شين دو فالور كيشوف اشنا هو الحوايج اللي عنده دي فورس. فهاد لي فورس هما اللي تيعطيو ان افونتاج كونكورونسيال. مثلا واحد العداء اللي مثلا يقدر يصبر مثلا الحراره. هذا عطيت مثال بسيط غير
مثال اللي كنعرفو. ولكن لونتربريز تيكون عندها دي فورس، مثلا بحال مثلا خدينا مثال سامسونج عندها لا تكنولوجي مثلا في الدومين مثلا ديال لي سمارت تي في، هي الاولى وعندها واحد لافونتاج كونكورونسيال مثلا عندها في لي تليفون. تري بيان. اليوم ان شاء الله ما غنشوفوش هاد لي زابروش انسترومونتال، غنشوفو غير لابروش دو بورتور. دونك هاد لي زابروش انسترومونتال عندي ثلاثه. عندي الماتريس دو بوستون كونستيتيوين جروب اللي كنسميوها حنا دائما بي سي جي، وعندنا لا ماتريس دارتور ا دي ال، وعندنا لا ماتريس دو ماكنزي. شنو هي الماتريس ديال بي سي جي؟ الدور ديالها كتجاوبني على السؤال كي لي مون بوتونسييل مارشي او روغار دو لا ميتريس دو فاكتور كو، يعني شنو البوتونسييل ديالي، شنو القدره ديالي في المارشي على حسب واش كنت شحال كنتحكم القدره ديالي على واش كنتحكم في التكاليف اللي هي فاكتور كو. هذه بي سي جي ا. البي سي جي 2 يعني داروا البي سي جي ا ومن بعد اميليوها عطاو البي سي جي 2. البي سي جي الماتريس الثانيه en intégrant également le degré de différenciation de mon activité. يعني en plus داكشي اللي كان في البي سي جي 1 زدنا لو دوغري دو ديفيرونسياسيون دو مون اكتيفيتي. دونك ما نشرحوش حتى من بعد فوقتها. تري بيان. بالنسبه لا ماتريس ادل elle a intégré le cycle de vie de l'activité pour évaluer mon potentiel stratégique. Donc دخل le cycle de vie pour évaluer le potentiel stratégique. McKinsey évaluer mon potentiel stratégique en intégrant également d'autres facteurs tels que l'identité culturelle, etc. Très bien. D'abord, on va l'analyse concurrentielle de porteur. Une analyse de l'externe, c'est-à-dire un porteur, il y a deux types d'analyse. L'analyse de l'externe, ou bien sûr l'axe de l'analyse de l'interne. L'analyse de l'externe, il y a ce qu'on appelle les forces concurrentielles. Approche par l'analyse concurrentielle de porteur, 5 forces plus 1. Donc en général, il y a 5 forces, ولكن كاين زادت عليهم وحده اللي غنشوفوها شكون هي. Il convient de distinguer différents niveaux de sources de concurrence. يعني هنا بحال بورتر شنو دار، عرف لينا المصادر ديال لا كونكورونس. De la plus directe اللي هي لا كونكورونس اكطويل aux nouveaux entrants، يعني شي وحدين اللي ماشي كونكورون ديالنا ولكن محتمل يدخلوا للمارشي. Les produits de substitution, mais aussi en intégrant le degré de la puissance de négociation des clients et des fournisseurs qui peuvent influencer la donne concurrentielle. Donc, هنا نشوفوا الشيما ومن بعد غنشرحوا كل وحده على حده. دونك عندي هنا عندي الكونكورونس، قلنا الكونكورونس الاولى اللي هي لا كونكورونس ديريكت. داكور. دونك من بعد الكونكورونس ديريكت عندي les produits de substitution. menace des produits ou services substituables. كما شرحت لكم في واحد لا فيديو من قبل، لي برودوي سبستيتيسيون شنو هو البرودوي اللي يقدر ماشي كونكورون ديريكت ولكن يقدر يعوض البرودوي ديالي. مثلا قلت لكم ان مثلا التران لو ان سي في المغرب عندنا المونوبول، عندنا تران واحد ولكن عندها دي برودوي دو سبستيتيسيون اللي هو شكون هو البوس هو طاكسي. دونك البرودوي سبستيتيسيون من بعد كاين سكون ابل لي انترون بوتونسييل. يعني مثلا الا خدينا مثلا لونتربريز سامسونج عارفه لي كونكورون ديالها ولكن راه كاينين دي كونكورون اللي ما كاينينش دابا ولكن محتملين. دونك menace d'entrant potentiel. كاين عاوتاني le pouvoir de négociation des clients, pouvoir de négociation des fournisseurs. l'état هاد l'état هي اللي تزادت. دونك سي 5 بلس 1. 5 قلنا عندي 1 2 3 4 بلس كونكورونس ديريكت. داكور. هي هذه انتنسيتي كونكورونسيال زائد وحده اللي هي ليطا. كيفاش كتاثر عن طريق لي نورم لي تاكس بروتيكسيونيزم لي ريلاسيون دبلوماتيك الى اخره. مثلا المغرب قطع العلاقات مثلا دبلوماسيه مع مثلا واحد الدوله مثلا تلك ليران، مثلا قطع العلاقات مع ايران. بيان سور هذا انقطاع العلاقات الدبلوماسيه كيأثر على العلاقات الاقتصاديه. دونك يقدر مثلا واحد لي زونتربريز اللي كنا كنتعاملوا معاهم ما غيبقاوش. بلس لي تاكس مثلا ملي كيزيدوا في لي دغوا الدوان بيان سور سا ستوب، بيان سور سا ديمينيو لي زامبورطاسيون. بروتيكسيونيزم ان الدوله كدير مثلا لي باريير تاريفير ولا نون تاريفير بور بروتيجي لو كوميرس اكستيريور. اون بلس كاينين هاد لي زاليمون ولكن هادو هما les 5 forces plus 1 ديال من ديال porteur.
دونك لاحظوا معايا راني ما شرحتهمش مزيان. علاش؟ لانني عاد غنشرح كل وحده. دونك نبقاو في الاولى لو بوفوار دو نيغوسياسيون دي كليون اي دي ديستريبيتور. هنا سي فو بلي قبل ما ننسى للامانه العلميه في الاخر ديال لا فيديو في الكومونتير غنعطيكم السورس ديال ملي خديت هاد يعني الديابو، يعني خديتها انايا وعاود درتها في الديابو. دونك الريسورس بيبليوغرافيك من بعد للامانه العلميه نقول لكم المراجع اللي خدمت عليهم. تري بيان. كاين لو بوفوار دو نيغوسياسيون دي كليون اي دي ديستريبيوتور. شنو علاقه كيفاش يكون البوفوار دو نيغوسياسيون دي كليون اي ديستريبيوتور؟ يعني تيكون عندي يعني اون فورس كونكورونسيال. علاش؟ لان لورسكو لي كليون ديسبوز دان فيريتابل بوفوار دو نيغوسياسيون، يعني عندهم واحد لو بوفوار دو نيغوسياسيون دون سو كا، يعني تكون عندهم واحد القوه ديال النيغوسياسيون. الكليون ملي كينيغوسي معايا بزاف اش غادي يدير لي؟ بيان سور غادي ينقص لي الثمن، وكل ما كينقص لي الثمن il va limiter quoi le profit, accaparer une partie de leur valeur ajoutée. bien sûr الا نقص لي البروفي حتى لا valeur ajoutée حتى هي bien sûr لو بري عنده علاقه بالفالور اجوتي، دونك تتنقص en actionnant les leviers de la concurrence. très bien. En B2B, يعني العلاقه ما بين business to business اللي هي entre entreprises, c'est notamment le cas de la grande distribution qui pressurise ses fournisseurs en particulier au niveau des marges arrière et en les concurrençant directement par la mise en linéaire de marques de distributeurs. بحالاش دابا هنا شنو كيوقع؟ مثلا الجروند ديستريبيسيون بحالاش الجروند ديستريبيسيون بحال مرجان بحال مثلا كارفور بحال اسيما اش كيديروا؟ دونك كيشريو مثلا شراو واحد المنظف، ولكن تيديروا واحد لا مارك دو ديستريبيتور تتولي هي كتبيع بلا مارك ديستريبيتور واحد البرودوي اللي كيكون موان شير، تتولي هاد لا مارك ديستريبيتور كتنافس لونتربريز اللي هي الفورنيسور ديالها. مثلا لونتربريز تيد مثلا مرجان مثلا شريت من عند تيد ياك، فاش شريت من عند تيد ودارت هي واحد لا مارك ديال الديستريبيتور ديال مرجان، مثلا واحد المنظف ديال مرجان مثلا تيد كتبيعو مثلا نديرو حنا ب 27 درهم، هذا مثال ما عرفتش لو بري اكزاكت، دونك كتبيعو ب 27 درهم، كتبيع على مارك ديستريبيتور ديالها هي كتبيعها ب 20 درهم، دونك تيولي لا مارك ديستريبيتور كتكونكورونسي لو برودوي ديال لونتربريز الاصليه. دون سو كا تيولي عندنا هاد لو بوفوار دو نيغوسياسيون ديال لي كليون ديال الديستريبيتور ça concurrence qui? Ça concurrence le producteur. Donc ça تولي مرجان كتكونكورونسي مثلا تيد اللي هو البرودكتور ديال لا مارك تيد. En réponse, les fournisseurs, quand ils disposent d'une marque à forte résonance, un tel peut s'opposer au pouvoir de négociation des distributeurs en communiquant par exemple directement auprès des clients finaux. يعني الفورنيسور هنا الا خافوا من هذه المشكله اللي دايرها لهم الديستريبيتور انه يولي يكونكورونسيهم، يدخلوا نيشان اون كونتاكت ديريكت مع لي كليون ديالهم. من بعد عندي البوفوار دو نيغوسياسيون ديال من؟ ديال لي فورنيسور. هنا كنت كنقول لي كليون ديالي بحال دابا هذه هي لونتربريز، حنا كنا كنهضروا على هنا لي كليون، دابا هنا العلاقه قبل اون امون بوفوار دو نيغوسياسيون فورنيسور. الا كان الفورنيسور ديالك قوي وعنده ان بوفوار دو نيغوسياسيون معناها غيبيع لك باثمنه كيدايرين، تكون اثمنه غاليه ولا شريت بثمن غالي. دونك بوفوار دو نيغوسياسيون دو فورنيسور بو كابتي اون بارتي دي مارج en jouant sur le prix de vente des approvisionnements bien sûr. دونك ملي غنشري غالي ما نقدر يعني باش البرودوي ديالي ما يكونش غالي، دونك غنقص من داكشي اللي خداه لو فورنيسور غنقصو من لا مارج، دونك غتنقص لي لا مارج ديالي. Cette capacité de négociation peut s'expliquer quand le secteur amont est concentré ou quand le fournisseur dispose d'un savoir-faire reconnu à travers ce produit. يعني فوقاش هذا الفورنيسور تيكون عنده هذا البوفوار دو نيغوسياسيون؟ ملي كيكون يعني ما عنديش بزاف لي فورنيسور، تيكون السيكتور كونسونطري يعني كاين غير كيلكو فورنيسور، ولا هذا لو فورنيسور كيكون عنده غير بوحدو هو ان سافوار فير، يعني هو اللي عنده داك لا تكنولوجي، يعني ما نقدرش نلقاها ايور دون سو كات، بحال تيكون عنده واحد ان بوفوار تيل كو يعني un monopole sur le savoir-faire. De même, un changement de fournisseur peut introduire des coûts de transfert qui confortent sa capacité de négociation. Très bien. Donc, nous, ce qui est ان le fournisseur parfois كنشري من عنده وبعد المرات واخا ما يعجبنيش الحال كنبقى غنرجع نشري من عنده. علاش؟ لان باش نتحول من عند فورنيسور تيكون عندي ان كو دو ترانسفير. بحالاش هاد لو كو دو ترانسفير؟ الكو دو ترانسفير هو
بارفوا تيكون داك لو فورنيسور مثلا هو اللي دار لي واحد لانستالاسيون باش نستقبل لي برودوي ديالو. معناها ملي ما غنبقاش معاه دونك حيد ديك الانستالاسيون عاود ثاني خصني نشوف على فورنيسور واحد اخر عاود يدير لي انستالاسيون. دونك هذه كتعطي سكون ابيل ان كو دو ترانسفير. شنو لو كو دو ترانسفير؟ هو واحد التكاليف اللي كنتحملهم النهار اللي كنشونجي لو فورنيسور. دونك لحد الساعه شفنا في لي 5 فورس بلس 1 شفنا الفورس الاولى هي بوفوار نيغوسياسيون ديال لي كليون ديستريبيتور. علاش كيأثروا لي على لي مارج ديالي، علاش كيفرضوا عليا نبيع لهم بثمن اقل. هنا البوفوار نيغوسياسيون ديال لي فورنيسور دون سو كا تيولي الفورنيسور هو اللي تيبيع لي غالي، وبما انني شريت غالي دونك غنضحي بواحد لابارتي من لي مارج ديالي. دابا ثلاثه عندي لي نوفو زونطرون او بيان لي انtrants بوتونسييل. سو سون des entreprises qui à terme peuvent développer un courant d'activité اللي ما كاينينش ولكن يقدروا يجيو. Pour lutter contre cette forme de concurrence, la stratégie est de construire des barrières à l'entrée, c'est-à-dire des conditions de développement induisant structurellement, financièrement des coûts trop importants, en s'appuyant par exemple sur un effet d'expérience, sur une maîtrise technologique. بحالاش هنا هاد الناس اللي عاد غيجيو جداد اش كنديروا حنا؟ نقدروا نديروا لهم اون باريير، واحد العائق باش يدخلوا. شنو هما هاد لي باريير؟ تيل كو اون ميتريز تكنولوجيك. مثلا واحد الدومين داكتيفيتي اللي انا جو ميتريز لا تكنولوجي يعني 100%. بارفوا نقدر حتى مثلا دوك لي زانجينيور اللي تيعرفوا ديك لا تكنولوجي نقدر نامبوشيهم معايا. علاش؟ باش تبقى ديك لا تكنولوجي عندي. دونك ملي كتكون عندي ديك لا تكنولوجي كنكون على الاقل مومونطانيمون ماشي دائما يعني مؤقتا انني هاد لا ميتريز تكنولوجي كتخليني مطمئنه بان بعدا اكور تيرم ما يقدر يدخل حتى شي واحد، لان حتى واحد ما عنده ديك لا تكنولوجي. او بيان ليفي ديكسبيريونس. اش كتعني ليفي ديكسبيريونس؟ ليفي ديكسبيريونس هو انني انا كل ما تنكون في واحد لاكتيفيتي بحدي كنقدم فيها ما حدي تتولي عندي كما تنقولوا حنا الدارجه كتولي عندي الصنعه. دونك هاد الصنعه اش كتعني؟ انني تنولي ندير لو برودوي دو بون كاليتي افيك ميور بري. دون سو كا يعني واحد جديد بغى يدخل لو مارشي باش يوصل لهاد ليكسبيريونس هاد لي في ديكسبيريونس اللي وصلت له انا مثلا خصو 10 سنين. دون سو كا انا تتبقى هاد لي في ديكسبيريونس تيولي واحد اون باريير باش يقدر يدخل ان نوفو كونكورون. Avec les logiques de chronocompétitivité, avec un progrès technique qui raccourcit le cycle de vie et d'exploitation du produit, même les plus innovants, ces barrières à l'entrée sont de plus en plus difficiles à maîtriser et à gérer. اش كتعني؟ كتعني انا واخا عندي هاد لا تكنولوجي راه قلت لكم قبيله راني جو بو لا ميتريزي غير ا كور تيرم مؤقتا. علاش؟ لان صعيب باش نقدر انا نبقى نتحكم في لا تكنولوجي بوحدي. دونك سي ديفيسيل ا ميتريزي. من بعد كاين سكون ابل لا كونكورونس اكطويل. الكونكورونس اكطويل هما الناس لي كونكورون ديالي. مثلا الا هضرنا على سنترال الكونكورون اكطويل ديالها هو جوده. الكونكورون اكطويل ديالها مثلا هو من غير جوده شنو كاين داك الحليب شنو سميتو لو بون لي. المهم كاينين دي مارك اللي مشاو ليا دابا. دونك هذه سي لا كونكورونس اكطويل. كاين لي برودوي دو سبستيتيسيون شرحتهم لكم. هو واحد لو برودوي ماشي هو البرودوي ديالي ولكن كيعوضو. مثلا انا تنبيع القهوه برودوي سبستيتيسيون هو لو تاي. علاش؟ لان الكونسوماتور الا ما شربش قهوه كيشرب اتاي، زاد لو بري ديال القهوه يقدر يمشي لاتاي. دونك راه هو ماشي كونكورونس ديريكت وانما ان برودوي دو سبستيتيسيون. من بعد كتبقى ليطا. كيفاش ليطا؟ كنا شفنا قبيله 2 3 4 5 وزدنا ليطا هي 5 بلس 1. دون سا بروميير اناليز بورتر ا اوبليي ليطا. دونك علاش داروا 5 بلس 1؟ حيت اللي معروفه هي لي 5 فورس. عاد من بعد دو لو تيتر دو لابروش لي 5 فورس بلس 1. 5 هما اللي كانوا ولكن هو كان نسى ما دخلش في الاناليز ديالو ليطا. Par ces décisions, l'État participe au paysage concurrentiel de l'entreprise, les réglementations, impôts, normes, etc., sa participation au financement d'un projet de subvention, les accords qu'il signe avec les partenaires internationaux, مثلا l'accord de libre-échange مثلا مع الاتحاد الأوروبي راه كيستافدوا منه لي زونتربريز ماروكان. كيفاش كيستافدوا؟ مثلا كيستافدوا في الصادرات، كيستافدوا مثلا بعض المرات تيكونوا دي بارتناريا مثلا سواء حنا نصدروا سواء هما
مثلا كنتفقوا معاهم هما ياخذوا البرودوي كذا وحنا نجيبوا البرودوي كذا. كاين اترافيغ لي سيبونسيون. دونك لي سيبونسيون مثلا كاين دي سيكتور اللي سون سيبونسيون، الدعم اللي كنقول سيبونسيون هو الدعم. تري بيان. دونك هادو هما لي 5 فورس بلس 1 ديال من ديال بورتر. هاد لي فورس هادو au-delà de l'identification des sources de concurrence directe et indirecte, il convient de déterminer et de hiérarchiser leurs capacités respectives à peser sur les performances de l'entreprise et à capter une partie du profit réalisé par celle-ci. Ainsi, il est possible de visualiser cette hiérarchisation de 5 plus 1 forces sous la forme d'un diagramme polaire où chaque force est représentée par un axe gradué de 0 à 10. Exemple du secteur de console de jeux vidéo en France en 1997. هنا شنو كنديرو؟ حنا شنو درنا عندنا 5 بلس 1 باش نفيزواليزيو. الا لاحظتوا دائما حنا كنديروا واحد الجرافيك، في الجرافيك كنفهموا احسن. اون فالي هيرارشيزي. اش كنشد هادي تندير هكا كنرسمهم وكنغاديو من 0 حتى ل 10 كلهم، ومن بعد l'intensité concurrentielle، المناس دي زونطرون، بوفوار دو نيغوسياسيون. ومن بعد اش كندير؟ كنشوف كل وحده شحال يعني لانتونسيتي ديالها. مثلا عندي لانتونسيتي كونكورونسيال عندي 9، كنجي كنحط هنا 9. دابا انا تناناليزي في لو سيكتور ديالي. كنشوف عاوتاني هنا مثلا لو بوفوار دو نيغوسياسيون دي كليون، عطيتو مثلا لا نوت 9. عاوتاني menace des produits de substitution عندي par exemple 9.80. عندي هنا بوفوار د ليطا 5، يعني ليطا ما عندهاش واحد لو بوفوار قوي، حيت كل ما كيتزاد لو بوفوار كل ما كنطلعو هنا. بوفوار د نيغوسياسيون دي فورنيسور 5، دونك عندي بوفوار د نيغوسياسيون هنا ديال لي كليون كبر من البوفوار د نيغوسياسيون ديال لي فورنيسور. هذا سي ان اكزامبل ديال اون انتربريز ديال لي جو فيديو en 97. ومن بعد عندي هنا المناس ديال لي زونطرون بوتونسيال، يعني هنا ما عنديش مناس كبيره، عندي شحال؟ عندي 2. دونك اش كيبان لي هنا؟ شوفوا معايا ملي نتراسي ما بيناتهم كيبان لي فين كاين البوفوار. كيبان لي البوفوار هو اللي قرابين ل 10. عندي البوفوار، عندي هنا لانتونسيتي كونكورونسيال، خصني نرد لها البال اكثر. نرد البال عاوتاني البوفوار دو نيغوسياسيون ديال من ديال لي كليون اي لي ديستريبيوتور. عندي مناس ديال لي برودوي دو سبستيتيوسيون، يعني بالنسبه لي جو مثلا يقدروا يكونوا لي ماغازين ايتترا. بوفوار دو ليطا حتى هو لي مويان. بوفوار نيغوسياسيون دي فورنيسور لي مويان. شنو البوفوار اللي عندي؟ اقل بوفوار هنايا سي لو بوفوار ديال لي نوفو زونطرون. دونك هذه نقدروا نقولوا سي اون ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا هيرارشي ديال لي 5 فورس بلس 1. تري بيان. هنا شنو قلنا حنا قبيله باش كنخرجوا هاد لي 5 فورس؟ بيان سور كنديروا سكون ابل اون شين دو فالور. شنو هي لا شين دو فالور؟ شنو البرانسيپ ديال لا شين دو فالور؟ L'entreprise est décomposée en activités de soutien, c'est-à-dire celles qui permettent son bon fonctionnement, et activités principales, c'est-à-dire les fonctions qui contribuent principalement à la création de valeur pour l'entreprise et le client. هنا اش كنديروا واحد المنحنى. هنا تنديروا لي زاكتيفيتي برينسيبال، وهنا كنديروا لي زاكتيفيتي دو سوتيان. هنا بحال لونتربريز اش كدير؟ بحال كدير تقييم لراسها لي زاكتيفيتي ديالها. دونك عندها لي زاكتيفيتي برينسيبال اشنا هما؟ ان جينيرال سي لا لوجيستيك فورنيسور، برودكسيون، لوجيستيك كليون، ماركتينغ فونت اي سيرفيس. شنو الفرق ما بين لوجيستيك فورنيسور ولوجيستيك كليون؟ لوجيستيك فورنيسور هو الترونسبور كلها، ترونسبور ستوك، داكشي اللي عنده علاقه بالفورنيسور. هنا لوجيستيك كليون هو ملي كنصيفط لو برودوي من لو كليون، فيه ترونسبور، فيه لا مانيتونسيون، نهزو نحطو نستوكيو. داكوغ. ماركتينغ فونت سيرفيس. في لي زاكتيفيتي دو سوتيان هادو شنو هما؟ هادو الاساسيين، هما الانشطه الاساسيه. هنا الانشطه اللي مساعده. شنو هي الانشطه المساعده؟ هادشي في كل انتربريز تقريبا تيكون لا ميم شوز. كاين لا جيستيون دي زابروفيزيونمون، كاين ديفلوبمون تكنولوجي، جيستيون دو بيرسونيل، انفراستركتور. تري بيان. دونك هنا ملي كنشوف لونتربريز كندير هنا بحال واحد اون ماتريس. كنشوف مثلا
الدور ديال لا جيستيون دي زابروفيزيونمون مع لا لوجيستيك فورنيسور. هنا اش كنخرج؟ هي فين كنخرج سكون ابل لافونتاج كونكورونسيال. دونك واش عندي لافونتاج كونكورونسيال مثلا في لا برودكسيون مع الريابروفيزيونمون، عندي مع لا برودكسيون مع الانفراستركتور، او بيان لا برودكسيون مع الديفلوبمون تكنولوجيك. مثلا لونتربريز كدير سكون ابل ريشيرش ديفلوبمون. مثلا عندي في الماركتينغ اي فونت مثلا مع انفراستركتور ماركتينغ اتسيتيرا. دونك هنا هاد لا ماتريس اللي هي كتسمى لا شين دو فالور كتبين ليا فين لي بوين كي كري سي لا كرياسيون دو فالور، يعني الاماكن ولا لي زاكتيفيتي اللي كي كري دو لا فالور بور لونتربريز. هنا باش نفهموهم مزيان هادو هما لي زاكتيفيتي برينسيبال اللي كانوا عندي هنا، وهذه لي زاكتيفيتي سوسيال اللي كانوا عندي هنا. نمشيو لي زاكتيفيتي برينسيبال. كاين لوجيستيك فورنيسور فيه ريسبسيون ستوكاج ديستريبيسيون ديال المشتريات. انا ملي كنقول فورنيسور داكشي اللي شرينا. برودكسيون سي لا ترانسفورماسيون ان برودوي فيني. لوجيستيك كليون هو بحال هادشي غير ديال لي برودوي، حيت ملي كنشريو لي ماتيير اي فورنيسور هنا كنبيعو لي برودوي فيني. ماركتينغ اي فونت سي بروموسيون اي فورس دو فونت زائد لي سيرفيس. بالنسبه للزاكتيفيتي دو سوتيان عندي انفراستركتور دونتربريز سي soutien à la chaîne de valeur complète, planification, finance, comptabilité, etc. C'est en général c'est les fonctions اللي كيخدموا في l'entreprise. زائد gestion du personnel, recrutement, formation, développement de la technologie, amélioration du produit et le processus de fabrication. C'est en général tout ce qui est innovation. Donc, ainsi élaborée, cette analyse popularisée par Porter permet d'analyser les potentialités stratégiques de l'entreprise à l'origine de la plus grande création de valeur, c'est-à-dire les facteurs clés de succès. شنو هما les facteurs clés de succès؟ هو les éléments اللي يعطوني أكبر création de valeur qui sont explicatifs d'un avantage concurrentiel. كاين l'entreprise اللي مثلا لو بقينا في لاكتيفيتي برينسيبال كاين لونتربريز الفاكتور كلي دو سوكسي ديالها هو لا برودكسيون. كاين اللي عندها فاكتور كلي دو سوكسي جايها من ماركتينغ اي فونت، داكور. كاين اللي عندها دونك جايها مثلا من دي زاكتيفيتي دو soutien tels que développement de la technologie, recherche et développement, c'est l'innovation. Donc l'activité de l'entreprise peut alors être décomposée en segments stratégiques. Les segments stratégiques, les DAS, ou bien domaines d'activité stratégique, qui présentent les mêmes facteurs clés de succès à l'origine de la création de valeur, c'est ce qui facilite le choix en matière d'allocation des ressources et les choix stratégiques comme un recentrage par exemple. Donc l'entreprise me dit que tu as les DAS, ou bien les domaines d'activité stratégique, ou bien les domaines d'activité stratégique, ce qui présentent les facteurs clés de succès à l'origine de la création de valeur. يعني شنو هما مفاتيح النجاح اللي عطاونا هاد الخلق ديال القيمه. دونك سي la création de valeur. Très bien. Donc باش نشوفوا هاد لي داس. Il ne faut pas confondre segmentation marketing هذه ناكدها ونعاود ناكدها. segmentation marketing راه ماشي هي segmentation stratégique. ملي كنقول segmentation marketing راني شرحتها لكم في الدرس اللي قبل ولا في لا فيديو اللي قبل. سيغمونطاسيون ماركتينغ هي كنشدوا المارشي ديالنا وكنقسموه لمن دي سيغمون ولا دي جروب دو كليون اللي كيكون عندهم واحد لا كونسوماسيون كومون، بحيث كيولي عندي دي كوبل برودوي مارشي. سيغمونطاسيون ستراتيجيك نو. La segmentation stratégique consiste à caractériser les domaines d'activité stratégique. هنا كنقولوا segmentation marketing كنقولوا des produits pour des marchés. Donc, on segmente les marchés. Qu'est-ce qu'on segmente? Les domaines d'activité de l'entreprise وكنقسموها يعني كنشدوا l'activité ديالنا وكنقسموها des domaines d'activité stratégiques. شنو هو un DAS? C'est un segment d'activité, ماشي segment de marché, ماشي segment de client, c'est un segment d'activité. هذا هو الفرق. ملي كنقولوا segmentation marketing ملي كنقسموا المارشي دي سيغمون، يعني
هي une partie من المارشي. هنا ماشي partie من المارشي، هنا partie من l'activité. Un segment d'activité homogène, c'est-à-dire pour lequel l'ensemble des concurrents sont confrontés aux mêmes facteurs clés de succès qu'il convient de maîtriser pour être compétitif. اش كتعني؟ كنشدو لاكتيفيتي ديالنا ونقسموها لدي سيغمون بحيث كل سيغمون يكون يعني كي il représente des facteurs clés de succès مع يعني اللي كنتنافسوا فيهم هاد دي فاكتور كلي دو سوكسي اللي كنتنافسوا معاهم فيهم مع لي كونكورون. Tout DAS est décrit par son prénom. يعني كل دومين داكتيفيتي استراتيجيك كنفرقوه بثلاثه الحوايج. اولا فاكتور دو كومبيتيتيفيتي يعني العوامل ديال التنافسيه، يعني برودوي مارشي. هنا كنقولوا برودوي مارشي، هنا زدنا عليها فاكتور دو كومبيتيتيفيتي. وانا غنعطيكم دي زيكزامبل. Alors que la segmentation marketing s'inscrit dans des couples produits-marché. Donc هنا produit marché بحال نقول ياغورت كما عطيتكم المثال اللي قبل، مثلا ياغورت pour les français، ياغورت pour les anglais. هذا في السكر، هذا ناقص السكر. داكوغ. مثلا نقول chaussures pour hommes، chaussures pour femmes. داكوغ. هذه سي اون سيغمونطاسيون ماركتينغ. لكن ملي كنقول سيغمونطاسيون استراتيجيك داخل معاها اون بليس برودوي مارشي خصني دي فاكتور دو كومبيتيتيفيتي بحيث هذا لو برودوي يكون فيه ان فاكتور دو كومبيتيتيفيتي. انا نعطيكم دي زيكزامبل. Donc, en fonction de la maîtrise des facteurs nécessaires à ma compétitivité, une fois je maîtrise les facteurs, qu'en dire la production et la commercialisation des produits que je fabrique, bien sûr, je présente une offre de biens et de services qui sont destinés à un marché spécifique. Donc, si vous voulez dire, un marché spécifique. Donc, les facteurs que je maîtrise, ce sont des facteurs techniques, technologiques, organisationnel et humain. Donc, une entreprise, il maîtrise une technologie. Si une entreprise qui a la technologie, l'entreprise X et Y a la technologie. ولكن تقدر تكون une entreprise عندها une maîtrise organisationnelle, يعني il est bien organisé. تقدر تكون عندها une maîtrise ديال ce qu'on appelle le facteur humain, يعني عندها une meilleure gestion des ressources humaines. كاين واحد الحاجه واحده اخرى اللي ولات دابا في الماركتينغ سكون ابل الماركتينغ ريلاسيونيل، كاين اون انتربريز اللي ولا ان فاكتور كلي دو سوكسي هو لا ريلاسيون افيك لو كليون. نكونوا حنا متقادين كاع فهادشي عندنا بحال ولكن حاجه اللي ما يقدرش شي واحد ينقلها من شي واحد هي سكون ابل العلاقه ديال اون انتربريز مع لي كليون ديالو. يقدر مثلا انا درت امبالاج احمر يدير هو امبالاج احمر في الاورغانيزاسيون، يقدر اي حاجه يقدر ينقلها الا علاقتي مع لو بيرسونيل ديالي امبوسيبل ينقلها مني، ولا علاقتي مع لي كليون ديالي امبوسيبل نقلها. دونك تيوليو هادو سكون ابل دي فاكتور كلي دو سوكسي. À partir des mêmes facteurs de succès, proposer une offre qui serve une demande fiable. Donc, les facteurs هما اللي كيخليوني ندير هاد لوفر بيان سور اللي كتمشي لهاد المارشي سبيسيفيك. دونك لوبجيكتيف كله هو هذا باش يكون عندي يعني un potentiel ou là عندي je peux confronter la concurrence ou نكون compétitif sur le marché. Donc exemple de DAS de Disney. Donc هذا المثال ديال l'entreprise Disney معروفه ديزني في les États-Unis. Donc عندها لي دومين، عندها شحال هنا عندنا واحد عندنا 4. كاين داس الاول هو ديال لي ستوديو ديزني ستوديو انترتينمنت يعني كدير بحال التدريب. 24% دو شيفر دافير دو جروب عندها 24% من هاد لي ستوديو. لي ميديا ديزني ميديا 41% دو شيفر دافير. لي برودوي ديريفي وعندي لي بارك اتل. دونك في ستوديو شنو لاكتيفيتي ديالها؟ برودكسيون ديستريبيسيون دو فيلم de spectacle et de musique. Donc là معايا هنا دي ستوديو عندها علاقه بالبرودكسيون ديال لي فيلم ولي سبيكتاكل. لي زيكزامبل دو كومبوزون دو داس فيها والت ديزني اللي حنا كنعرفوها، لي بيكتشر هادو كاع، ماري ماكس، بوينا فيستا انترناسيونال الى اخره. ميديا شنو لاكتيفيتي ديالها؟ تلفزيون، كابل، راديو، انترنت. لاحظ معايا هنا كدير برودكسيون دو فيلم، هنا كدير التلفزيون، لي كابل الى اخره. هادو هما لي زاكتيفيتي ديالها لي كومبوزونت.
Les produits dérivés عندها 7% de chiffre d'affaires. Disney Customer Products. Gestion de l'essence pour vêtements, jouets, jeux interactifs, aliments et boissons. Donc لاحظ معايا من البرودكسيون ديال الفيلم عندها داس واحد اخر التلفزيون كابل الى اخره، واحد اخر بعيد عليهم ديال لي فيتمون جوي الى اخره. هذه بيان سور جيستيون دو ليسونس. هنا ديزني الى اخره. هنا بارك اتام. شنو هما تيديروا هنا؟ عندها 28% ديال الشيفر دافير. بارك داتراكسيون، اوتيل، كروازيير، هادو هما لي زاكتيفيتي ديالهم. دونك فهمنا شنو هو. هذا سي ان اكزومبل اللي غيفهمكم شنو هما هاد لي دومين داكتيفيتي استراتيجيك. دونك لونتربريز تيكون عندها مثلا عندها هنا هذا سي ان دومين اللي فيه دي فاكتور كلي دو سوكسي خاصين به وديستيني لواحد لا كليونتيل. هنا عاوتاني لا ميم شوز. باش نزيدو نفهمو اكثر زدتكم ان اوتر اكزومبل بريزونطاسيون دي داس دو جوجل. دونك عندي الداس الاول الموتور دو ريشيرش هو باش نطلق جوجل. الكومونتير achat d'autres moteurs de recherche tels que Outrate. Facteurs clés de succès, algorithmes performants, capacité de ciblage des annonces publicitaires, AdSense, etc. Illustration معروف بجوجل. في 2001 les photos sur internet, c'est un domaine. Rachat de Picasa, c'est un service gratuit, donc c'est un facteur clé de succès. L'illustration dialogue c'est Picasa. 2001 toujours, réseaux sociaux. Rachat de Deja News qui devient Google Group. Rachat de blogueurs, création d'open social pour concurrence Facebook. Pour concurrencer Facebook. Facebook. Un des principaux hébergeurs de blogs, donc Google Group. Donc on cache Google, let's Google Group. 2004, courrier électronique. Tenter de concurrencer le marché très disputé du courrier électronique. Les facteurs clés de succès dialo, les خلاو ينجح كاين capacité de stockage, possibilité de chatter tout en consultant ses mails. L'illustration c'est Gmail. دونك هنا عطيتكم هذا باش ما نكونوش نهضروا فلو وكاينين دوطخ زيكزامبل تري بيان. دونك سالينا لا فيديو بالنسبه لنا لاناليز ديال البورتر. ميرسي بور فوتر اتونسيون. N'oubliez pas d'aimer mes vidéos, de s'abonner à la chaîne et surtout s'il vous plaît de me laisser des commentaires bien sûr. الحوايج اللي فهمتو الحوايج اللي ما فهمتوش الحوايج que je dois améliorer حتى هذه راه مهمه. ملي كتقول لي ديك الحاجه مثلا راه عافاك بدلها ولا هذه بيان سور انا غنخدم عليها. اي ميرسي بون